شو رأيك تحكي بسم الله قبل ما تاكل؟ إيش؟ لو ما حكيت بسم الله الشيطان باكل معك. انت عم بتذكرني احكي بسم الله؟ ما هو لو عم تاكل اشي محرز بقول لك ماشي، بس عم تاكل فاصوليا، مش جاي على بالي اكل فاصوليا صراحة. احكي بسم الله. ليش شو مالها الفاصوليا يا نجس انت؟ مالها الفاصوليا؟ طعمك فكك، طعمك سيء، ما بتتاكل، حر انا كيف؟ هي تحكيش مع الفاصوليا زي هيك. ماشي ماشي، انت احكي بسم الله وبتنتهي القصة هاي كلها، بس احكي. بالله لا تحكي، خليه ياكل فاصوليا غصب عنه ياكل. يا زلمة انت مالك، انت شو مش تبي، انت ايش بدك؟ هذا آخر هذا اللي تنبيه. انت شاطر فيه، لما تاكل برجر وبيتزا بتحكي بسم الله، بس لما تيجي تاكل فاصوليا بتلقلق، بتنسى، بتفرمت عقلك، صح؟ انت قاعد بتعاتبني؟ هذا انت حمار جد. انسان. مش منك، من لونك الاحمر تقول كاتشب. كاتشب. كيف حلوة صح؟ اكون كاتشب ولا اكون فاصوليا؟ قلت لك تحكيش مع الفاصوليا زي هيك صح؟ شايفه؟ حتحكي بسم الله صح؟ اكيد. كل بسم الله. يا زلمة مين الشيطان، انا ولا انت؟